شكله هذا معرق. حرام حرام، اعطاني طلقة قوية والله. حرق على نفسه. بحب اطقاكم، ما معلش سامحني، بحب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احمد الزردين جيت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب فورتنايت وتحدي. اليوم راح نلعب بأسلحة Tilted، ليش؟ لأنه راح ترجع بكرة اللي هو اليوم بالنسبة لنا. فبدون ما نطول أكثر راح نجمع loot Tilted فقط ونحاول نفوز فيه. بدون ما نطول أكثر لا تنسوا ال like والاشتراك واستمتعوا بالفيديو. يا شباب loot بس مدينة Tilted، هاي المدينة بس. okay ايش في عندنا هون؟ SMG، لا AK، هون AK برضو. تمام تمام، في واحد هناك. تمام، تمام. ما حاجة هي. nice nice ال aim. let's go. والله loot حلو، بكفي. لقينا pump. go. SMG ازرق. يما والله loot رهيب، حرام ما افوز. اول game بدي اجيبها يا اخوان. طيب تمام، طبعا heal من اي مكان بقدر اخذ heal. okay هذا ال loot اللي طلعنا فيه. SMG ازرق، pump ابيض، و AR ازرق. وضعي ممتاز. هذا ما ينتفني، شكله bot والله العظيم. يلا يا طيب ال zone، بروح ال zone. اي اي اي. يلا روح ال zone. اخي اوه في سيارة في سيارة في سيارة. ليش في ضباب يا اخي؟ في سبايدر مان. راح تبع السيارة وراح سبايدر مان كمان وراح الضباب. استنوني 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 استنوني. wait me my brothers. بقدر اقلبها هيك. لا النكبة. وين راحوا؟ لا لا حرام هذاك وين؟ الو ايش في هون؟ كيف بدي اطلع لك انا؟ طيب استنوني استنوني. let's go. كمان واحد ترى. nice، سمعني من غير اشي. الجوب. الشق. اروح اجيب الموارد. وين هذا؟ اروح اجيب الموارد انا. ممكن تزحلق. طبعا انضم. ايه ايه ايه، وين من وين بيجيني طلق؟ ليش ما شربها هاي؟ يا حبيبي فيش غيري هو باللعبة. وقع؟ ما ماتش؟ والله يا اخي لعبه بقهر. حرام علي هاي النوعيات اللي بقعد box خلاص بزبن، متدرع عليه بشرد بقعد كمان box. خلي خاطر ادرع عليه بلنش والله. الو والله حط اللنش ما طارش عليه. حبيبي يا اخي بقهر، اقسم بالله قهرني. ايوه ايوه اخلط معي، يسعد دينك اخلطوا. تخلطنيش انا، لا تخلطني انا. طيب والله عارف. هسه هيك بيجي يمنع عن ام الشجر. اجى المعفن. معنا حديد حلو. الحديد وين هو؟ انا مش عارف وين والله. لازم اخلص منه. هذا اذا خلصت منه انا فايز ال game. اوه وين هذا؟ يما متى صار له الجدار هذا؟ افتح. okay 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 بدي ادرعم له. وين هو؟ هاي هذاك والله، هذاك راح يدرعم علينا ويشيلنا اثنين هسه. الغباء هذا. طيب انا بدي اسوي لكم مش احلى. هنا. ايوه ايوه let's go let's go. يا اخي مقرف والله، كثير مقرف. okay هذا تحدي، نفوز بأسلحة loot Tilted، أسلحة Tilted. GG.